هكاك. دابا خصني نعلمك انا كارطه، ما كتعرفش تلعب كارطه. هدى، اشنو؟ واش مازال ما طابت؟ صافي صافي، هاني جايباها، هاني جاي، هاني عاد خرجتها من الفران. ها هي طابت واقيلا. ها انت يا ماما، انا كيبان ليا طابت مزيان. شوف، وقيلا خاصها مازال تزيد تحمر شي شويه. انا تيبان لي بركة عليها، وراه بابا تيبغيها بحال هكا. ايوا صافي، يلاه دوزي نكملوا هذا المثقوب هذا. سيري جيبي لي الطابع ديالو من الكوزينه، يلاه. ويلي يا ماما، داك الطابع راك ديما كديريه، نوعي شويه. كديري نفس الحلوة في العيد الصغير وفي العيد الكبير بنفس الطابع ديما. ايوا هادشي اللي كيديروا الناس، غريبة البهله والمثقوب. ودابا نزيد شي شوية د الفقاس. انا الوالدة راه كنبغي المثقوب فيه الشكلاط. بغينا الشوكولات. بغينا الشوكولات، وقولها غير مقاده. والله الا لا انت امك اللي عبرات، هي غادا تقضي شغالها ومخلياك لينا محمقنا. والله العظيم الا تيجي واعر بالشكلاط. هذا زوار شوكولات. ماما، اللي جا عندك وحطيتي له داك الحلوة يقول غير راك باقا عندك داك الحلوة ديال العيد اللي فات وليتي حطيتيه. ايوا كون كان فيك الربح انت تصوبي الحلوة وديري لنا هاد الشكالات اللي باغا. ايوا عرفتي اش غديري؟ يلا شري لي حوايج العيد، وموراها ندوزو نشريو القوام والمراشم ونعجبك في الحلوه. ايوا قولي باغا حوايج العيد ودايره الحلوة غير سبه. وراه ما بقى ليا ما نلبسها ماما، هاد الكسوة الخضراء راه كاع الناس شافوني بيها. ايوا شنو، نمشيو للقيصريه دغيا ونجيو نيت؟ حتى انا راه خاصني شوية ديال العود وسرغينه. غير يلاه، على ما يجي بابا من التراويح نكونوا جينا. ايوا داك البعلوك دول الجاره مع من نخليوه؟ ها هو يبقى مع السي محمد. يبقى معاك السي محمد وتحضيه، نمشيو انا وهدى نتقداو في القيصريه ونجيو دغيا. صافي غير سير الوالده، هناك الله. ايوا يلا نوضي لبسي حوايجك انت، يلا، وانا هادشي غير غادي نغطيه حتى نجيو ونكملوه، ما غنتعطلوش. هاي يلا السي محمد، انا خرجت عندكم وتقربوا لي الطبلة تفسدوا لي العجينه. انا راه ما غنتعطلش، نمشي نشري غير شي قوام ولا لقيت شي لبيسه لختك. صافي ما تخافش الوالده، انا نبقى كنلعب معاه وكنلاهي. يلا ولدي، احنا مشينا، وإلا جا باك من التراويح قول له راه حنا مشينا غير القيصريه د مولاي ادريس ودغيا غادي نجيو. صافي كون هانيه الوالده. ايوا يلا هدى، سربي، ها جاية. غادي نمشي نشري الحوايج نحنا. ايوا بزعط، سير سير بحالك سير. سير معاك سير. خرجوا. هيا اجي اجي اجي، بلاتي يا صاحبي، بلاتي بلاتي يا صاحبي، مالك مزروب اصاحبي؟ راه الا خدينا من هاد الحلوة صاحبي الوالدة غتخرجنا في ال journal. ولكن vrai هادشي كيشهي يا صاحبي. ها انت شوف، ها انت اسمع، غناخدو انت وحده وانا وحده، ما نزيدوش من فوق منها، صافي؟ صافي. ها انت ها. ثلاثة وحدة. يلا هاك الوحدة ديالك، شد كول. زوينة ياك؟ أيوة. انا هاد البنه هادي راه كاع ما سخيت بها، كيبان ليا نزيد. ها انت نزيدو وحده اخرى للواحد، ما نزيدوش فوق منها. صافي. يلا هاك شد كول. اسمع محمد، اش تما؟ وفين هي امك اختك؟ مشاو الوالد غير للقيصريه د مولاي ادريس ويجيو القيصريه. واش كدير انت مع ولد الجاره؟ والو، راه غير داروا هاد الحلوة وبقينا كندوقوها انا وياه واحد شويه. خيار، وكتاكل غير بوحدك. راه شي وحده بعدا ندوقو معاك ولدي. هاك هاك الوالد، هاك. راه ولدي بسم الله، هاد غريبة هادي كتقنها الحاجه. بسم الله، زوينة ياك؟ زوينة. هادشي بنين تبارك الله. راه زيد شي وحده اخرى ولدي، يا هاك هاك، زيد الوالد، زيد زيد. ها راه زيد، ها راك عارفها كتعجبني هاد الغريبة. سيري وحدة أخرى. زيدو زيدو السي محمد، غير زيدو. بغيتي نزيدك وحده اخرى؟ آه. هاك، ها زيد شي وحده اخرى. A few moments later. والله انت حشومه عليك. هما جاو، هما جاو. والله الا هادشي ماشي معقول، والله انت حرام عليك. ايوا صافي يرحم باك، ما تحمقينيش. هاي ما لقيت لك شي، شنو بغيتيني ندير لك؟ الله الله الله، اش هادشي؟ السلام عليكم بعدا. وعليكم السلام الحاجة، امالكم داخلين طافجين الحاجة بحال هكا؟ وعلاش هدى كتبكي؟ ايوا من الصباح وهي كتبكي عليا مولاي احمد لحقاش ما شريتش ليها الحوايج، ما لقيتش ليها ما شريتش. لا كاينين الحوايج، انت اللي ما بغيتيش. سكتي سكتي، قالك كاينين. العساك مولاي احمد، بغيت نشري ليها انا شي سراويل، ساعة من الحوايج كاينين غير السراول المقطعين، ها اللي مقطع من الركبة، ها اللي مقطع من الفخاد، حتى الكبابط ولاو دايرين فيهم التقابيه مولاي احمد. هذاك ماما راه سروال boyfriend، هذيك هي la mode. اش من la mode بنتي؟ الله يهديك، راني عرفت داك الشكل د السراول الحاجة، اما سخين الله يسر. والله العظيم مولاي احمد، حنا شحال هادي كان كيتقطع لنا السروال تنحشمو نخرجوه به، دابا هادو الناس كيشريوهم مقطعين، وعاد قال لك ب 6000 ريال خاصك تشريه وتديه للخياط يقادو ليك. وانا دابا غنبقى بلا حوايج العيد ماما ياك؟ ما يبقاش فيك الحالة بنتي، ومزيان ملي ما شريتي والو، راني ما نسيتكش. ها انت يلا شد جلابه ديال المبرة وجبتها لك من القطانين في المدينة. شكرا بابا. ايوا يلا دخل قيسها نشوفوك. انا ندخل نقيسها. يلا سير سير قيسها واجي موراها نكملوا هاد الروينه اللي خلينا. يلا. ولا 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 ولا. مالك الحاجه، ياك لاباس؟ ولا فين هي الحلوة اللي كانت هنا؟ امسحت الوالدين كليتوها كامله. لا لا الوالد، راه ماشي حنا بوحدنا اللي كليناها. وشكون اللي كلاها؟ جنون. غدا السي محمد وليدي غادي ندور معاك في العيد، كون هاني. وصافي الوالد، ها اللي كلاها بوحدو هو اللي كلاها. لا، انا نطلع مولاي احمد. مولاي احمد؟ مولاي احمد ونطلع. هاد الملائكة تبارك الله عليهم الحاجة مساخيط، كيفرشوا كل شيء. ايوا بصحتك يا مولاي احمد، بصحتك، بالصحة والراحة. اصاحبي علاش فرشتيه دابا؟ هو ما غيدورش معايا. ايوا راك عارفه الحاجة، داك غريبة البهله اللي كتصوب كتعجبني، والحق يتقال اكليناها كاملين، الله يعطيك الصحة. ويلي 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 ويلي، كلاو الحلوة كاملة. حيت بهلات بهلات انا وياك وخليناها لهم هكا محطوطة قدامهم. زيدي زيدي نعاودوها، وانت جيتي بداك الجلابه كيشي هنا. زيدي. تبارك الله على بنتي، جاتك الجلابه معتبره. ازيد وزايا زيد. دير ليا دير ليا دير ليا، زيدني واحدة اخرى. صافي، لا لا، ديرها لي انا، دير لي هكا، دير لي، زيدني واحدة اخرى. اجي لهنا وديرها لي، يلا. زيدي واحدة اخرى. بغيتي نزيدك واحدة اخرى؟ صاحبي علاش فرشتيه؟ بلاتي نخليها نخليها نخليها. اصاحبي علاش فرشتيه دابا؟ هو ما غيدورش معايا. امين. انا غادي نقول بحال هكا، شوف، ايوا بزعط، دير بحالي. ابو سعد. لا، بحال هكا، شوف شوف، ايوا بزعط. ايوا سعد. قولها بجد. ايوا سعد، انا كوز. شوف نعطيك واحدة اخرى. كنتمنى سيداتي سادتي يكون عجبكم الفيديو وضحكتوا معايا واحد شوية في اخر فيديو في رمضان ديال هذا العام، لحقاش غدا العيد. وبهذه المناسبة كنبغي نقول لكم عيد مبارك سعيد، بالصحة والسلامة وكل المتمنيات في حياتكم ان شاء الله، ويتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. اجيو عندي في التعليقات خليونا نباركوا لبعضياتنا العواشر، واجيو عندي على يوتيوب ديروا اشتراك في القناة الا كنت كنستاهل. واهم حاجة من هذا الشيء كامل ما تنساوهاش هي انني كنبغيكم. تهلاو في راسكم، بالصحة الغدا.